هاي هون الشباب بدوا يشتغلوا يحفروا بالاساسات. هاي هون هيك ابو ميالة المعلم. هاي هيك راح تكون هان بالضبط مثل هيك. هاي غرفتين يطلن هيك، راح تصير منظر خرافي ان شاء الله. الحمد لله رب العالمين. هاي قطعتي تمشي من هون على طرف الشيك لاخره لعند التلة هذيك البيضة هيك لاخر الشيك. هاي اليوم اول يوم، الجزء الاول بدينا فيه. هون راح تكون موقع البيت. الحمد لله رب العالمين.